السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد وكوريكسيون جديدة. اليوم ان شاء الله غنديرو لا كوريكسيون ديال لا سيري 9 لي شين دو كاركتير. نبداو بليكزرسيس الاول. نكوبيو ليكزرسيس. شنو نطلب في هاد ليكزرسيس؟ قال لك غنطلبو من الجيزاتور يعطيني واحد الشين دو كاركتير اللي غنستوكيها في التكست، ونحسب ليه لا لونغور ديالها، ونحسب ليه شحال كاين من في داك لو تكست، و وغادي ندير لو ريفيرس ديال ديك ان انفيرسيها، نقلب ديك الجملة. نشوفو كيفاش درنا. لا ديكلاريت واحد ريفيرس خاويه، انيسياليزيتها. هاد ريفيرس غنبقى نحط فيها المقلوب ديال ديك الشين كاركتير بحرف بحرف. طلبت من الجيزاتور يعطينا واحد الشين كاركتير ستوكيتها في التكست. بي عطيتها اللان ديال التكست، يعني الطول ديال ديك غتحسب لي الطول ديال داك الجمله، وافيشيت داك بي. انا خرجت دابا السؤال الاول. السؤال الثاني خصني نحسب شحال كاين من حرف. غادي نخدم بلا فونكسيون كونت. هذه كتبقى تحسب لي شحال من كاركتير عطيتها الاو، غتحسب لي شحال كاينه من او، ونافيشي بيان سور غتافيشي شحال من او كاين في ديك الجمله. أه، درت بالنسبه نقلبوا الجمله، غادي نديروا لها واحد الميثود، غنشدوا واحد لا بوكل فور اي، غتمشي ليا من بي موان زه، يعني الحرف الاخر في ديك الجمله، وحتى الحرف الاول في الجمله، وغيبقى يديكريمونطا، ونبقى نشد حرف بحرف ونستوكي في ريفيرس من الحرف الاخر، ونبقى غادي حتى الحرف الاول. في الاخر هذيك ريفيرس غادي يكون ستوكيت ليه فيها المقلوب ديال ديك الجمله. نجربوا ليكزارسيس. الا عطيتها فونكسيون ولا عطيتها اليمون، فوالا اليمون فيها 7 الحروف، واحد جوج 3 4 5 6 7، فيها 3 الاوهات، والمقلوب ديالها ها هي. الا قريتيها من هنا غتقرا اليمون، وهذا المقلوب ديالها. فوالا ليكزارسيس فونكسيون بارفيتمون. دوزو ليكزارسيس الثاني، نكوبيوه ونشرحوه. ليكزارسيس الثاني شنو المطلوب منه؟ المطلوب منه قال لك écrire un algorithme qui demande une phrase à l'utilisateur euh, qui affiche à l'écran le nombre de mots. خصنا نحسبوا لو نومبر دي مو ديال هذيك الجمله اللي غيعطيني اليوتيزاتور. بون ديكلاريت واحد تكست فاريابل، حطيت فيها واحد الشين كاركتير، طلبت من اليوتيزاتور يدخلها ليا. شديت السي، غنخدمو بلا فونكسيون سبليت، كتحسب ليا شحال كاين ديال لي مو. لان ديال سبليت يعني تحسب ليا شحال كاين من مو في ديك الجمله، وهادشي كامل افيكتيتو للسي وافيشيت ديك السي. تيستيوها. مينا جولي مينا، خصي افيشي ليا 3. فوالا l'exercice fonctionne parfaitement. دوزو l'exercice اللي موراه، نكوبيوه ونشرحوه. exercice simple، خصنا نحسبو شحال كاين من فويال في الجمله. قال لك ليجيزاتور غيعطيني واحد الشين كاركتير، وغادي نحسب ليه شحال كاين من فويال، لو نومبر دو فويال. لي فويال هما ا او اي او يو ايكغيك. شوفوا كي درنا لها. شديت واحد الكونتور ديالي انيسياليتو في الزيرو، هو اللي غادي نحسب فيه. فيما نلقى شي فويال في ديك الجمله نزيد فيه واحد. ديكلاريت واحد الفاريابل تكست اللي حطيت فيها ديك الشين كاركتير. واش قلت ليه؟ درت لابوكل ديالي فور اي ان تكست وسط ديك الجمله. الا كان داك اي كيساوي ليا ا ولا او ولا اي ولا او ولا يو ولا ايكغيك، وهذا الشيء نفسه ماجيسكول، الا ا ماجيسكول ولا او ماجيسكول، باش نتخيطي حتى الحاله ديال الماجيسكول، غتشد ليا داك الكونتور تزيد فيه واحد، في الاخر افيشيت الكونتور. الا درنا مثلا اليمون، خصني افيشي ليا كاينه او 3. فوالا لو نومبر دو فويال اي 3. دوزو ليكزارسيس اللي موراه. اكزرسيس سامبل. لوبجيكتيف ديال هاد ليكزرسيس هو شناهو؟ غنديكلاريو 3 شين كاركتير. شين كاركتير الاولى خاويه، الثالثه خاويه. شين كاركتير الاولى غيعطي لي اليوتيزاتور، والثانيه غيعطي لي اليوتيزاتور. غنشد لا موتيي ديال الاولى نحطو في الثالثه، الموتيي الاول يعني الطرف الاول، وغنشد لا موتيي الاولى ديال الشين كاركتير الثانيه حتى هي نحطو في الثالثه، وغيكون التركيب ديال الثالثه هو لا موتيي ديال الاولى زائد الموتيي ديال الثانيه. كيفاش غنديرو لها؟ ديكلارينا واحد الشين كاركتير سي اش 3 خاويه. سي اش 1 طلبت من اليوتيزاتور يعطيني ديك الشين كاركتير. سي اش 2 طلبت من اليوتيزاتور يعطيني ديك الشين كاركتير. بي و بي 1 هو اللان ديال كل شين كاركتير، الطول ديالهم، باش نديرهم في فور، نديرهم في لابوكل ديالي. لابوكل ديالي الاول اش درت؟ فور اي غتمشي ليا من رانج من 0 حتى
الطول ديال الشين كاركتير الاولى، يعني غنخدم في الشين كاركتير الاولى على جوج، يعني حيت انا باغي نوصل غير للموتيي، وغنبقى كل حرف غادي نلقاه غادي نحطو في الشين كاركتير 3 اللي غتكون خاويه مانيسياليزيا في الاخر. والبوكل الثانيه غتمشي ليا عاوتاني من 0 حتى بي 1 سور 2، وغنبقى ناخذ كل حرف ونستوكيه في الشين كاركتير الثالثه، وفي الاخر نعرف شي شين كاركتير الثالثه. نديرو شي مثال. الا عطيت نار نرجوك مثلا، وهنا كوسموس، خاص يافيش ليا ناركوس. فوالا، خدا النص الاول ديال الجمله الاولى والنص الثاني ديال النص الاول ديال الجمله الثانيه وحطهم ليا في الجمله الثالثه. سي بون، دوزو ليكزارسيس اللي موراه. ليكزارسيس 5 تا هو ان اكزارسيس تري سامبل، كوبيوه ونشرحوه. لوبجيكتيف في هاد ليكزارسيس اشنا هو؟ ليكزارسيس 5 قال لك écrire un algorithme qui demande à l'utilisateur une phrase وكيدوموندي منه واحد الكاركتير غاسيبريمي وكيسبريمي داك الكاركتير. فوالا ساهله. ديكلاريت فراز ديالي خاويه هي اللي غادي نستوكي فيها الجمله كامله حرف بحرف من غير داك الكاركتير. هذه هي الميثود اللي غنخدم بها. ديكلاريت شين كاركتير اللي غيعطيني الجيزاتور، طلبت منه يعطيها ليا. ديكلاريت داك اكس وطلبت منه يعطيه ليا اللي غادي نسوبريمي، وحسبت الطول ديال ديك الجمله باش نديرو في الرانج بي. عطيتها اللان ديال ديك الجمله ديال ديك الشين كاركتير. درت اي غتمشي ليا من 0 حتى الحرف الاخر، حتى الطول ديال الشين كاركتير، يعني غنمشيو حتى الحرف الاخر. وشنو قلت ليه؟ ما حد كل حرف كيخالف ليا داك اكس اللي عطاني الجيزاتور باغي نسيبريميه، غادي نشد داك الحرف ونحطو في فراز. في الاخر فراز غيكون فيها جميع الحروف ديال الشين كاركتير من غير داك الحرف اللي باغي الجيزاتور ما باغيني نسيبريميه. وبهذه الطريقه غنكون سيبريميت كاع داك اكس اللي عطاني الجيزاتور بطريقه غير مباشره. وبما انه قال لنا حنا بغينا ديك الشين كاركتير اللي عطاني الجيزاتور في الاول هي اللي تبدل ماشي غالا في الشارج، دونك شديت ديك فراز اللي غنكون حطيت فيها كلشي من غير داك كاع الحروف من غير داك اكس، وافيكتيتها الشين هي اللي عطاني الشين كاركتير اللي عطاني الجيزاتور، وافيشيت ديك الشين كاركتير. نشوفوا شي مثال. مثلا اليمون، وانا بغيت ديال الشين كاركتير ديالي بغيت نحيد الحرف ان، غتكتب لي على هاد الطريقه ال وتحيدت لي ان. فوالا، دوزو ليكزارسيس اللي موراه. ليكزارسيس اللي موراه سي تري سامبل. غير بلاصه انا ما يعطيني الجيزاتور الحرف اللي غنسيبريمي انا الكاركتير هو اللي غنسيبريمي من ديك الجمله. سو غادي ندير غير موديفيكاسيون في التمرين اللي عندي هنا. بلاصه ما يعطيني الجيزاتور داك اكس اللي غادي سيبريمي انا عارفو اللي هو شنو غنجي عند بلاصه اكس غندير اشنو غنقول ليه؟ ضروري بيان سور خصك ديرها شين كاركتير. اشنو قلت ليه؟ قلت ليه ما حدك غتمشي ليا من 0 حتى الحرف الاخر في ديك الجمله الشين كاركتير ديال الجيزاتور، فيما تلقى شي حرف كيخالف ليا داك غادي تستوكي ليا في خاص، وفي خاص غنكون ستوكيت فيها كاع الحروف من غير وافيشيتها تيست دابا الا عطيتها اليمون خاص يحيد ليا كاع الاوات. فوالا، افيشا ليا غير ال ام و ان تي. ليكزارسيس فونكسيون بارفيتمون. ندوزو ليكزارسيس اللي موراه. ليكزارسيس 7 هو ديال باليندروم. شنو هي باليندروم؟ قال لك بغينا الجيزاتور يعطيني واحد الشين كاركتير ونقول ليه واش باليندروم ولا ماشي باليندروم. باليندروم هي شي جمله كتقرا من اليمين واليسار. مثال بحال لوفيل، الا قريتيها من هنا لوفيل، الا قريتيها من هنا لوفيل. كيفاش غنخدموا هاد التمرين هذا؟ غنبداو نقارنوا حرف بحرف، الحرف الاول مع الحرف الاخر. لقيتهم بحال غادي ندوز الحرف الثاني مع الحرف اللي قبل الاخر، لقيتهم بحال غندوز. اون فوا نلقى شي واحد ما كيشبهش الاخر غادي نبدل واحد الكاركتير وغادي نرجع لتحت، غادي نخرج من لابوكل وغنخدم على ديك الكاركتير. الا تبدلات ديك الكاركتير غنعرف انه لقى شي حرف ما كيشبهش الاخر، دونك ماشي باليندروم. الا ما تبدلاتش يعني راه باليندروم، ما لقاش شي حرف اللي ما كيشبهش لخوه من الحرف الاول مع الحرف الاخر. واضح؟ شوفوا كيفاش خدمناها. شديت واحد الكاركتير وستوكيتها في الواحد، انيسياليزيتها في الواحد، هي اللي غادي نبقى نقارن عليها. شديت واحد طاب طلبت من الجيزاتور يعطيني فيها واحد شين كاركتير. شديت طاب نفسها وحطيت فيها طاب بوان ريبليس. اشنو درت؟ شديت كاع دوك
هاد فونكسيون روبليس اش كدير؟ كتبدل لي شي كاركتير بشي كاركتير. انا روبلاسيت الفراغ يعني ليسباس وسيبريميتو، ما يبقاش عندي يعني نتخيطي الحاله واخا يكون فيها ليسباس، نشد ديك الجمله نحيد منها ليسباس وعاد نتخيطها باش ما يكونش عندي مشكل. تقدر تكون شي جمله كتقرا من اليمين واليسار وفيها الاسباسات، ملي غادي يبدا يقلب كاز بكاز غيولي يقلب اسباس مع حرف وغيقول لك راه ماشي باليندروم واخا هي كتقرا من اليمين واليسار. سو غادي نحيدو كاع لي زيسباس وعاد نخدمو عليها. دونك تاب حطيت فيها تاب ريبليس ليسباس باغ غيان، يعني بدلناه حيدنا ليسباس. شديت بيه درت لها اللان ديال ديك طاب باش نعرف الطول اللي غادي نخدم به في الرانج، ودرت الطول ديالي. الرانج غتمشي ليا، ندير واحد مثال ليفل الرانج درت غتمشي ليا من الزيرو حتى لبي سور دو، يعني الطول على جوج. علاش؟ حيت انا غنمشي من اليمين واليسار، دونك خصني نمشي غير حتى للنص، غيتلاقاو في النص، ما نحتاجش نقلبها كامله الجمله كامله. اوكي اشنو قلت ليه؟ غتقارن ليا اف الكاركتير الاخرى مع الكاركتير الاولى ديال ديك الجمله، الا كان كيخالفها غتشد لي الكونتور تحط فيه زيرو. دونك غيقلب، غيبقى يتانكريمونط هذاك يبقى يقلب الكاركتير الاول مع الاخر، الثاني مع قبل الاخر، وغادي الا لقى شي واحد ما كيشبهش الاخر غادي يبدل لي هذا الكونتور يرد فيه زيرو. في الاخر راني يخرج من اللعبه كلشي نقول ليه الا داك الكونتور تبدل ولات فيه زيرو، يعني راه لقى شي حرف ما كيشبهش لخوه، دونك ما بقاتش باليندروم. سينو راه باقي الكونتور فيه واحد، يعني راه افيشي ليا باليندروم. وهكا غنكون خرجت التمرين ديالي. نديرو شي مثال. الا عطيتو لوفيل غادي افيشي ليا باليندروم، ونعطيوها ليسباس باش نتخيطيو الحاله ديال ريبليس. الا عطيتو مثلا لو اسباس ليفل قال لي باليندروم واخا كاين اسباس، دونك الا قارناها ال مع ال الحرف الاول الحرف الثاني هذا غيبقى يقلبهم. دونك راه الجمله راه غيولي خدام دابا، ولا خدام على لوفيل بلا اسباس، ديجا حيد منها لي زيسباس وقلبها ولقاها باليندروم. جو بونس ليكزيرسيس فونكسيون بارفيتمون، ما كاين حتى شي ايرور. هذه هي الطريقه باش كنخدموا باليندروم. كاين بزاف طرق ولكن هذه هي الطريقه اللي سهله. نشوفوا ليكزيرسيس اللي موراه اللي هو الكوداج. الكوداج هو هذا، نكوبيوه ونشرحوا شنو هو الكوداج. الكوداج اشنو طالبين منا؟ اليوتيليزاتور غيعطيني واحد الشين كاركتير، مثلا عطاني ا بي سي دي ال، هادي خصني نافيشي ليه كل حرف نزيد عليه واحد. مثلا ا نافيشي ليه بي نافيشي ليه سي نافيشي ليه دي، ال نافيشي ليه ام، او غنافيشي ليه اف. بحال هكا الكوداج عن طريق كنزيدو حرف، كنزيدو اون فالور. الارقام مثلا واحد غنافيشي ليه جوج، مثلا واحد هنا، واحد ربعة غنافيشي ليه جوج خمسة. فوالا نشوفو كيفاش غنديرو ليها. حنا غنخدموها بالكود اسكي. المشكله لاحظتو هو غنلقى المشكل في زد الا بغينا نافيشيو الحرف اللي موراه ما كاينش شي حرف، دونك خصنا نافيشيو بلاصه زد نافيشيو ا. زد ماجيسكول افيشيو ا ماجيسكول. هادو حالات خاصه غادي نتخيطيوهم بوحدهم. مثلا 9 شنو الرقم اللي موراه؟ ما كاينش، دونك خصني نافيشي ليه الزيرو. هادو حالات خاصه. دونك شديت واحد كود انيسياليزي في الخوا هي اللي غنبقى نحط فيها الكوداج ديالي جديد. شديت تكست اللي هي الشين كاركتير اللي عطيني اليوتيليزاتور، طلبت منو يعطيها ليا، افيشيتها. واش درت ليه؟ قلت ليه فوغ اكس ان ديك التكست غنبقى نقلب حرف بحرف في ديك التكست. الا كان داك اكس كيخالف ليا زد ولا زد ماجيسكول ولا 9 عاد خص يكون كيخالفهم، حيت هادو غنخدمهم باليف حالات خاصه. نبداو باليف حسن. الا كان داك اكس كيساوي ديك زد غتشد ليا كود، هاد الكود غتستوكي ليا فيها ا. الا كان داك اكس كيساوي زد ماجيسكول هاديك الكود غتستوكي فيها ا ماجيسكول. الا كان داك اكس كيساوي ليا 9 داك الكود غتستوكي فيها زيرو. في الاخر نافيشيو داك الكود. دابا الا كان داك الكود داك اكس كيخالف ليا هاد زد وكيخالف ليا زد ماجيسكول وكيخالف ليا 9، شنو غيدير؟ يشد ليا الكود اسكي. هاد اوغد كتجبد لي كود اسكي، يشد لي الكود اسكي ديال داك اكس يزيد عليه واحد، يعني الكاركتير اللي موراه، وغادي يردوا ليا فالور ويافيشي ليا ديك فالور، ماشي افيشي، يشد ليا ديك الفالور ويستوكيها في الكود. وهكذا غنكون ستوكيت الفالور اللي موراها في الكود عن طريق الكود اسكي. علاش الحاله ديال 9 والحاله ديال زد والحاله ديال زد مينيسكول ما خدامينش؟ حيت الا شديتي 9 الكود اسكي اللي موراها هو جوج النقاط، الكود اسكي ديال جوج النقاط. دونك الا درت انا هكا غادي يشد ليا بلاصه 9 ملي غتكون 9 نعطي 9
غيلقى الحرف الاول 9 غادي يشد ليا كود اسكي اللي موراه اللي هو الكود اسكي ديال جوج نقاط، وغادي يشدو يردو ليا فالور غادي افيش ليا جوج نقاط، وهادشي ماشي هو الشيء اللي بغيت. 9 خصني افيش ليا بلاصتها زيرو، دونك حاله خاصه درتهم بوحدهم. نديرو شي مثال كومبيلي ونشوفو. الا عطيناه مثلا ا ماجيسكول زد، زد ماجيسكول بي اكس تي ماجيسكول واحد زيرو 9، كاع الحالات تريتيتهم. دابا ا ماجيسكول خص يعطيني بي ماجيسكول، زد مينيسكول خص افيشي ا حاله خاصه، زد ماجيسكول خص افيشي ا ماجيسكول خدم هنايا، بي افيشا سي زي خدم هنايا في الكود اسكي، دي افيشا او في الكود اسكي، اس افيشا تي في الكود اسكي، تي ماجيسكول افيشا اي في الكود اسكي، واحد افيشا جوج في الكود اسكي، زيرو افيشا واحد في الكود اسكي، 9 حالة خاصة، 9 افيشا زيرو. فوالا كوداج خدام بارفيتمون. وهكذا نكونو سالينا سيري 9 بالاكزرسيس ديالها كاملين. والشباب نتلاقاو في شي كوريكسيون جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.